عشان ماد بونزاي. كاين واحد سقساني قال لي كيفاش يكون هكذا جون بلون، هكذا نبته صغيره ولا شجره صغيره وتقارديها اون في باش تريح اون في اكسيتيرا. هاوليك ان اكزومبل كيما هادوما نحيتهم من الارض، هادو كانوا حيموتوا، نحيتهم من الارض درتهم دون ان بو. لا بروميير دي شوز باش النبته تاعك، باش لا بلون تاعك الفا با موري، باش ما تموتش، لا بروميير دي شوز كاين ثلاثه فايس فريمون امبورطون: الشمس، الماء والتراب. فو توجور بريسيزي سا. لازم تسقيه مليح، ماشي تعمرو وين يتحجر الماء، لا لازم الماء يجوز. التراب معناتها لازم يكون مليح وتعطيلو الشمس. هادوما عندهم واحد 2 سيمان كانوا حيموتوا، وكيما راكم تشوفوا هنايا راهم حيبداو يخرجوا هنا. برك انايا واش درت لهم بتيت ليغاتور هادوما لي بلونط ملي كانوا صغار باش نحكم لهم الفورما تاعهم، باش نديرهم اون فورم وتكبر عليها. هي لا كيسيون تاعو قالك كيفاش تقدر تخليه حي. راني قلت لك لي 3 شوز لي بلوز امبورطون: التراب، الشمس والماء. دركا ما كاش فينا اللي زاد معلم، حنايا كامل سيينا. انا راني قتلت ديجا واحد 50 شجره واقع. لا ليغاتور هاديا راني كسرت بالك واحد 50 تاع نيك. ها شوفوا هنايا يبدا تنوض ان بورجون داينوض. هايك هذا ستان فيزان، هذا كان صغيور. دركا نتايا واش راك حاب؟ راك حاب هذا لا بلونط هادي ولا الشجره تكبر لك بيان وتصيب روحها بور فورمي اون بونزاي، ولا باش تخليها هكذا بلو نورمالمون، ولا سي با انايا لازم تكبر لها لو بو. بروميير دي شوز تكبر لو بو عليها على الحجم تاعها، لازم لو بو تكبرو. كيما هادي سي لوغي روز، هذا سي الدفله، تعرفوها كاع من الدفله. هذه كانت صغيره وحده رايحه منا هذه عندها دوكا واحد 2 ans. بينا كي جبتها كانت عندها واحد مام با عام هكذا، كانت يافي اون تيج وحده طالعه منايا وحده طالعه منها. درت لهم لا ليغاتور وبدلت لها لو بو وراهي تنوض لو بلو نورمالمون. دوكا بالك في الغومبوطاج نزيد نكبر لها لو بو ولا نديرها دون ان باك. ولا هو لا ميور دي شوز سي تحطهم دون دي باك. لي باك هادو شفتو دوك الصنادق تاع صنادق الكحوله، لي باك كاين حتى صنادق كحوله هكذا يجيبوا فيهم لي فروي، التفاح، تشينا. يا با ميو اللي يحب يكبر فيه النبته تاعو وعنده وليد تاع عنده جنينه ولا عنده سحيل ولا يديرهم في هذوك لي باك. ما كاش حاجه قد من هذيك الحاجه، ما كاش حاجه خير من الباك، باسكو علاه فيه تقابي دو بارتو. معناتها كي تسقي ما تخافش الماء تستاغنا، مام الجذور تشوفهم كيفوتوا يلحقوا لهنايا باسكو تصيب مفتوح، تصيب تشوفهم كي يبداو يلحقوا لهنا، ما تعرف وقتاش تبدلوا التراب وقتاش تنضوايه اكسيتيرا. فهمتني؟ هادوما انا خليتهم هنايا دوك وقت لو رومبورتاج، دوك لو مومون تاع الرومبورتاج راني نبدلو البو باش يكبر. هادي اللي داير لهم بتيت ليغاتور، هذا ستان فيزان، هذا يكبر هكذا معوج. هذا ما كان حاجه اخرى لازم واحد يخلط قبل. ما تقدرش tu peux pas réussir في الشجره ضربه لا بروميير فوا دير ان ارب وينجح لك وما يموتلكش، ولا سا ديبون كابابل يموتلك. لو بلو نورمالمون لازم واحد يتعلم باش تولي عنده لا مان فيرت، لازم يسيي مليح. واحد يسقسي بصح لازم تسيي، لازم تشوف التراب، لازم تولي تعرف وقتاش تسقي لا بلون تاعك، باسكو سي با باغي. دوك اللي عايش في الجي واللي عايش في الجلفه ولا اللي عايش في فرنسا سي با باغي. دوك انا هذا التراب ينشف رابيدمون. لا بلونت هذه تحب الماء ما تحبش الماء، لو فيزان ما يحبش فريمون بزاف الماء. سقيه اون فوا في 15 جور، سقيه اون فوا
في اون سيمان، دوك سا ديبون راك حاطو. هذا ما كاين كيما باغ اكزومبل هذا سي ان فيزان دو جابون كيما هدايا راكم تشوفو فيه. هذاك إليتي دون ان اوتر بو كبير وكان طويل هنا. كاينه اون فيديو تاعو نعزلتلو لا ليغاتور كانت طويله. الوغ كاسكو جي في هنايا خليتو يكبر لو ترون هدايا، خليتو يكبر حتى كي وصل وين راني حاب. اون بليس جوري دو نعوجو كي كان صغير معوجتوش، مي بون خدمتو افيك اون اوتر فارم. كوبيتو هنا من الفوق وجي ليغاتوري لي برونش تاعهم، وكيما راكم تشوفو هادو كاع سي دي بورجون. هامليك هذا سي دو فوزان جابوني باناشي. هذا نحطو انا برا، هذا حطو برا، خليه هكذا من بالك من الجويي اوت نحيلو دي لا ليغاتور باسكو هادو محكمو روحتيهم. مي ما حبيتش نحيها له دوكا باسكو مخارجين لي بورجون مخارجين، خفت نقيسهم. الوغ راني صابر. هذا ما كان دوك اوتوماتيكمون كي قطعتلو هنا بالك راهم يزيدو يطرطقولو وقت اخرين. الوغ فهمتوني. لا بروميير دي شوز باش تحب كو لا بلون تاعك تعيش فريمون عندك 3 شوز: لو سوليي الشمس، الماء لو، السبسترا التراب تاعك. كل حاجه فاش تجي، كاين اللي تحب التراب الاحمر، كاين اللي تحب تيرو، كاين اللي تحب تيرو جاردان، كاين لا طايتو جاردان، كل حاجه كيفاش. دوك نحط انا الدفله في ان تيرو خفيف بزاف ولا ما يخرجش عليها كيما تحكم روحها هي في اون تيغ مخلطه. انا هذا مخلط له شويه التراب الاحمر لا تيغ جيلاز هذيك مع تيغ دو جاردان مخلط له باسكو تصيب روحها بزاف. اون بليس ما تحبش تسقى بزاف الدفله حتى ل 15 جوغ. انا هدايا مسقيه حتى ل 15 جوغ. هذا ما كان. و جيسبر كو عجبتكم لا فيديو، جيسبر كو ريبونديت لك على لا كيستيون تاعك. وانا نسيي انا لا بلونط لي نصيبها نسييها، لا بلونط لي نصيبها جيساي اي جي في دي زيرور وقتلت دي بلونط. وهذه هي حتى ولا عندي دي بتيت كونيسونس. وقد ما نعرفو قد ما نتعلمو ما نعرفوش، وقد ما نسيو ما نعرفوش. لازم نسقسو، لازم نقراو، لازم شحال من حاجه. هذا ما كان. والسلام عليكم. جيسبر عجبتكم لا فيديو، بارطاجيو لنا، والسلام عليكم.